تدريب مستمر، لياقة بدنية عالية، حضور ذهني، بنية جسدية قوية، مهام خاصة شبه مستحيلة، قناصة وأسلحة غريبة، البقاء للأقوى. القوات الخاصة مجموعة من الأفراد المدربين تستخدم تقنيات وتكتيكات غير تقليدية لتنفيذ المهمات المستحيلة بشكل خاص ودقة عالية. عرفت القوات الخاصة أنها لا تستقبل سوى أقوى المقاتلين المدربين تحت أقصى الظروف، حيث أنها لا تجد طريق الفشل في مسارها. تعود فكرة إنشاء مثل هذه القوات الخارقة إلى الوحدات الألمانية التي نشأت خلال الحرب العالمية الثانية. دعونا نتعرف على أفضل 10 قوات خاصة في العالم. العاشر، ألمانيا، GSG-9. بعد الفشل الذريع التي حصدته الشرطة الألمانية في تحرير المختطفين الرياضيين في ميونخ خلال دورة الألعاب الأولمبية عام 1973، قامت ألمانيا الغربية بتأسيس وحدة مكافحة الإرهاب GSG-9 لاستخدامها في عمليات احتجاز الرهائن أو الاختطاف والإرهاب، مستخدمين أساليب جديدة وآليات متطورة وأسلحة لم نسمع بها. يخضع كل مجند يتم قبوله في هذه الوحدة إلى فترة تدريبية تتكون من 16 أسبوع تدريبي أساسي، ويليه 9 أسابيع خاصة، ويتم اختيار واحد من بين كل 5 مجندين. من أصعب المهمات التي قامت بها القوات الخاصة الألمانية في عام 1977 تم اختطاف إحدى طائرات لاند شوت من قبل مجموعة من الإرهابيين. كانت مطالبهم الإفراج عن خلية إرهابية كانت قد احتجزتها ألمانيا الغربية. لم تستغرق عملية الإنقاذ سوى بضع دقائق وتم إنقاذ جميع الرهائن وقتل 3 من الخاطفين وإصابة الرابع بجروح بالغة، وأصيب عضو واحد من الفقرة الخاصة ومضيفة واحدة. التاسع، الهند، ماركوس، وحدة من القوات القادرة على تنفيذ المهام بحراً وجواً وأرضاً. تأسست في عام 1987 إذ يتم تدريبها من قبل الجيش الهندي خصيصاً لخوض الحروب البرمائية. هي قسم من القوات الخاصة الفريدة التي تتمكن من القيام بالمهام في بيئة بحرية والقيام بالغارات والاستطلاع ومكافحة الإرهاب، حيث تم تدريبهم من قبل الجيش الهندي بسرية تامة، فهم يطلقون لحاهم للاندماج بين المدنيين والسكان المحليين والقيام بعمليات خاصة، مما أكسبهم لقب الجنود الملتحين. عملية بوان هي من أشهر العمليات التي قامت بها فرقة ماركوس، مكونة من 18 عنصراً، إذ كان لهم دور كبير في إعادة موانئ جافنا في سريلانكا بعد أن استولى عليها حركة متمردة تهدف إلى الانفصال وتأسيس وطن منفصل. حينها قامت فرقة ماركوس بالسباحة مسافة 12 كيلومتر وزرع الميناء بالمتفجرات دون اكتشافهم. أحرزت العملية نجاحاً تاماً دون خسائر في الأرواح. الثامن، باكستان، مجموعة الخدمات الخاصة الباكستانية والمعروفة بالعامية اللقالق السوداء بسبب غطاء الرأس المتميز. تم إنشاء الوحدة في سنة 1956 لتنفيذ عمليات البحث والإنقاذ وعمليات المطاردة والعمل المباشر وحرب المعلومات، وتعتبر فرقة اللقالق السوداء من نخبة القوات الخاصة العالمية لإقدام ولشجاعة أفرادها. اشتهرت فرقة اللقالق السوداء بتنفيذ عملية إنقاذ الأطفال عندما تم حجزهم كرهائن في حافلة مدرسية أفغانية مختطفة. استغرقت العملية 20 ثانية فقط، مما أدى إلى التشييد بالسرعة الفائقة التي يتمتعون بها رجال هذه الحركة. قال الرئيس الروسي: إذا كنت أمتلك مثل مجموعة الخدمات الخاصة الباكستانية والأسلحة الروسية يمكنني أن أغزو كل العالم. السابع، فرنسا، GIGN، مجموعة الدرك الوطنية للتدخل السريع، وحدة تكتيكية تابعة للقوات الفرنسية. تأسست عام 1973
لحماية أهم المسؤولين في الحكومة ومكافحة الإرهاب بشتى أنواعه ومراقبة كل ما يهدد أمن الوطن واستهداف عناصر الجريمة. تعتبر هذه الفرقة إحدى القوات المسلحة الفرنسية، مما جعل مهماتها التامة السرية وتستطيع التدخل في أي مكان بالعالم، إذ كان هدفها الأساسي هو الاستعداد لكل الهجمات المحتملة بالغة العنف في المستقبل. بعد مشاهدة العمليات الإرهابية في ميونخ، إذ اشتهرت بسرعة الاستجابة والقدرة القتالية الخارقة والجاهزية التامة في أي وقت، تكونت هذه الوحدة من 200 فرد مدربين على عدم لفت الأنظار، كما أن القانون الفرنسي يجرم نشر صور وجوههم. منذ تأسيسها شاركت GIGN في أكثر من 1800 بعثة وأنقذت أكثر من 600 رهينة، مما جعلها واحدة من أكثر وحدات مكافحة الإرهاب خبرة في العالم، إذ حصلت على هذه المكانة السامية بعد هجومها الناجح على رحلة القتل الفرنسية التي تم اختطافها في مطار مرسيليا في كانون الأول ديسمبر عام 1994. السادس، الولايات المتحدة الأمريكية. القوات الخاصة الأمريكية المعروفة بالعامية القبعات الخضراء بسبب أغطية رأس الخدمة المميزة لديهم، تأسست عام 1952، إذ أنها متخصصة للقيام بمهمات ذات استراتيجية عالية مثل الحرب الغير تقليدية والدفاع الداخلي، مكافحة التمرد، مكافحة انتشار أسلحة الدمار الشامل، ومكافحة الإرهاب. بصفتها وحدة عمليات خاصة، لا تخضع القوات الخاصة للمراقبة من قبل الولايات المتحدة في قراراتهم وعمليات القتل، إذ اشتهرت هذه الوحدة بقناصاتهم الذين يعتبرونهم أكثر دموية من غيرهم. تمتعت هذه الوحدة بالخبرة الكبيرة المتوفرة عند جنودها، إذ أنهم خدموا في الكثير من البلدان مثل العراق وأفغانستان واليمن وغيرها من الدول. الخامس، الكيان الصهيوني. سايرت ماتكال. نشأت وتأسست هذه الوحدة بسرية تامة، ولم يتم الإفصاح عنها إلا في أخوار الثمانينيات، إذ تعد وحدة لجمع المعلومات الاستخباراتية المهمة ومكافحة جرائم الإرهاب. يتم مراقبة المجندين باستمرار من قبل الأطباء وعلماء النفس، إذ يشتهرون أعضاء هذه الوحدة بالبنية الجسدية والفكرية العالية. يتكون نظام التدريب من 4 أشهر من التدريب الأساسي للمشاة، ودورة القفز بالمظلات لمدة 3 أسابيع، و5 أسابيع من دورة مكافحة الإرهاب، ودوريات الاستطلاع بعيدة المدى. لا يسمح لجنودها بالتواجد في الأماكن العامة للحفاظ على السرية التامة للوحدة. نفذت أول عملياتها الناجحة بجمع المعلومات والتجسس الناجح في لبنان عام 1962، وثم في سوريا، وأخرى في شبه جزيرة سيناء. الرابع، كندا. GTF 2. تم إنشاء هذه الوحدة في عام 1993. هي وحدة قوات عمليات خاصة عالية الجاهزية ودقيقة للغاية. تم إنشاؤها لحماية المصالح الوطنية الكندية ومكافحة الإرهاب والتهديدات التي يتعرض لها الكنديون في الداخل والخارج، إذ تخضع هذه الوحدة لإجراءات أمنية مشددة لحماية الوحدة ورسالتها. تقوم بتدريب أعضائها على مستوى عال حتى يتمكنوا من العمل بفاعلية في بيئة مرهقة للغاية. وبعد أحداث 11 من سبتمبر، التزمت الوحدة بالتحالف الدولي لقوات العمليات الخاصة في أفغانستان. كانت هذه هي المرة الأولى التي يتم فيها استخدام الوحدة الكندية في دور قتالي كبير خارج كندا. الثالث، بريطانيا. الخدمة الجوية البريطانية الخاصة. الخدمة الجوية الخاصة هي وحدة من القوات الخاصة في الجيش البريطاني. تم تأسيسها عام 1941، وأعيد تشكيلها لاحقا كفيلق عام 1950. تحمل شاراتهم العبارة الشهيرة: من يجرؤ على الفوز. ولم يتم التعليق عليها من قبل الحكومة البريطانية أو وزارة الدفاع بسبب سرية وحساسية عملياتها.
تعود أصول الخدمة الجوية الخاصة إلى عام 1941 والحرب العالمية الثانية. تم إصلاح وتطوير هذه الفرقة لتصبح جزءاً من الجيش الإقليمي في عام 1947 وأطلق عليه اسم بنادق الفنانين. قام فوج من الخدمة الجوية الخاصة بعملية إنقاذ لجميع الرهائن باستثناء 2 ممن احتجزوا أثناء حصار السفارة الإيرانية عام 1980. فتعد هذه القوى هي أساس لجميع القوات الخاصة. إنهم القوة القتالية رقم 1 في العالم، ويتم تدريبهم على الأداء الخارق في جميع المجالات. الثاني روسيا. مجموعة ألفا. تأسست مجموعة ألفا في روسيا الاتحادية في عام 1974، إذ تعتبر فرقة عمل وجدت لمكافحة الإرهاب تابعة لجهاز المخابرات الفيدرالي الروسي. كانت الحكومة السوفيتية تخطط لدورة الألعاب الأولمبية بعام 1980 في موسكو، ولم ترغب في أي شيء مثل مذبحة ميونخ عام 1972. تعتبر ألفا أكثر وحدات مكافحة الإرهاب نخبة في روسيا، فهم معروفون بانتقامهم الوحشي وإسقاط الخصم بلا رحمة. قامت ألفا الروسية بأبرز مهامها عام 1983 حين قامت بقتل مختطفي طائرة إيروفلوت رقم 6833 في تبليسي بجمهورية جورجيا الاشتراكية السوفيتية عن طريق الاقتحام المباشر. تعرضت الوحدة لانتقادات شديدة خلال أزمة الرهائن في مسرح موسكو عام 2002، عندما استخدمت مجموعة ألفا الغاز الكيميائي الذي أدى إلى مقتل 129 رهينة كضرر جانبي من أجل القضاء على المسلحين. الأول، الولايات المتحدة الأمريكية. القوات الخاصة التابعة للبحرية الأمريكية تتصدر قوات الفقامات البحرية قائمة أفضل القوات الخاصة عالمياً. أنشئت في عام 1962 بعد الحرب العالمية الثانية لتكون قادرة على العمل في جميع البيئات، حيث يدرب أفرادها لعدة سنوات. جميع أفرادها ذكور، يتميزون بسرعة إيقاع المهام وتنفيذ العمليات بشكل دقيق، إذ يمثلون النخبة الأشد صلابة في تاريخ القوات الخاصة. تتولى مهامها فقط من وكالة المخابرات المركزية CIA بسرية تامة. أنجزت هذه الوحدة الكثير من المهمات خارج البلاد، مثل غزو أوكيناوا عام 1945 وحرب فيتنام عام 1965 وعمليات درع الصحراء وعاصفة الصحراء عام 1991 والقبض على طالبان في أفغانستان عام 2005. وتتجلى مهامها في الحروب بالعراق وأفغانستان والمهمات الخاصة ضد إيران والعديد من الدول الأخرى. من أكبر المهمات التي أوكلت إليها هي قضية اغتيال أسامة بن لادن. قامت القوات الخاصة بالكشف عن الموقع الذي يختبئ فيه أسامة بن لادن في باكستان. تكون فريق من 20 فقمة في 2 من مايو عام 2011 وقاموا بقتل بن لادن لتصبح أشهر فرقة عسكرية تقوم بالمهمة المستحيلة في مكان خارج سيطرة الحكومة الأمريكية.